بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكل الطلاب اللي متابعين قناتي، بتمنى ان انتم تكونوا بخير. متواصل دايما معاكم ان شاء الله في الفتره دي اللي هي فتره مراجعه ما قبل الامتحانات ان شاء الله، عشان نبقى متاهلين كده لدخول الامتحانات. ولو انت بتتفرج على قناه الاول مره، بتمنى انت تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان خاطر توصلك كل التنبيهات للفتره اللي جايه ان شاء الله. يا ابني انت مش شايفني بصور؟ ما ترحم امي يا عم، انت بتسجل في ناشونال جيوغرافيك يا عم. لا، بسجل في عالم الحيوان يا خفيف. طيب كويس، ابقى سلم لي على الحمير وقول لهم شكرا على الحواوشي يا معلم. وبعدين انت ايه اللي في يدك ده؟ دي بتنجان يا اسطى. يعني ايه؟ شكرا للمعلومه يا سيدي. تصدق انا كنت فاكرها عنتر بس متنكر. اي خدمه يا اسطى عشان تبقى عارف بس. ابو ام الزرافه يا سيدي. ما انا عارف انها بتنجانه يا اخي، ما تقوليش بقى ان انت لقيتها في الشارع واخدتها تعطف عليها. عرفت فينا بس مين اللي بيهزر يا ابني؟ انا والله بكل سهوله جاي اسالك، هي دي فاكهه ولا خضار بس؟ وغير يد من هنا نديك بالكاميرا. احسن والله. حرمت نفسك من احلى عصير بتنجان بالشفاطه. الناس بتاع القاهره اللي بيتفرجوا يعني بالشاليمو. سلام يا جعفر. الوهم من الحاجات الوحشه اللي في حياتنا اللي بنستخدمها استخدام غلط. ازاي؟ طب يعني الكلام ده هو مثلا في حاجه وحشه احنا ممكن نحولها لحاجه حلوه؟ في كتير من المشاعر السلبيه اللي في حياتنا اللي ممكن نعمل لها اعاده تدوير عشان تخدمنا احنا. طب ازاي الكلام ده؟ بص يا سيدي، بسهوله جدا انا هتكلم عن احساس منتشر جدا ما بين الطلبه، وهو الوهم الدراسي. وده بيكون عباره عن كرهك لماده دراسيه ما. الوهم ده كفيل ان يخليك تكره اي ماده في الدنيا دي وتقول انها اصعب حاجه في الدنيا دي حتى لو كانت ماده الرسم. طب وده بيكون ازاي يعني؟ ده بيكون بانك بتوهم نفسك ان الماده دي صعبه جدا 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 وانا كارهها، مش عايز ابص فيها اصلا. طب دي حاجه طبيعيه جدا، اي حد ممكن يحس نفس الاحساس ده، بس ازاي انا احول الحاجه دي لصالحي انها تخدمني يعني؟ بص يا سيدي، اتكلم معاك عن مثال حصل معايا انا في الكليه بتاعتي. لما كنت في الكليه كان مقرر عليا ماده فرنساوي، والماده دي من المواد اللي انا بكرهها جدا. المقرر كان سهل، بس انا كل ما اجي اذاكر اقول لا ده المقرر انا متعقد من الماده دي وكارهه، فما بعرفش اذاكر كويس. ولان كنت بكرهها فبستر ربنا الحمد لله جبت فيها مقبول، وكنت فرحان جدا في وقتها. تعدي السنه وبسال اصحابي عملوا ايه في الماده دي، اللي يقول لي جبت جيد جدا واللي يقول لي جبت امتياز. انا وقفت مع نفسي قلت لا يبقى العيب بقى فيا، انا مش اقل من الناس دي. طب وعملت ايه بقى؟ وبس يا سيدي، فعلا انا وهمت نفسي ان انا بحب الماده دي موت، ورحت لواحد صاحبي وكان معايا في قسم فرنساوي وقلت له اعمل ايه، ودلني على شويه حاجات، وبعدها عملت تلخيص لنفسي ووهمت نفسي ان انا فعلا بحب الماده دي. هكمل. وبعدين حصل ايه؟ جه يوم الامتحان، والامتحان فعلا كان صعب، وده بشهاده الناس المتخصصين في الامتحان. لكن بعون الله خلصت الامتحان في فتره قياسيه جدا. وعملت ايه في النتيجه؟ طيب تخيل كده عملت ايه؟ جيد جدا؟ لا امتياز والله. شفت بقى ازاي الوهم خدعني؟ كذلك انت محتاج تحول كل الحاجات السلبيه اللي هي بتعطلك لحاجات ايجابيه تخدمك. اليوم اديت مثال على شعور واحد بس ممكن يعطلك وازاي تحوله لصالحك. ان شاء الله في الفيديوهات الجايه هحاول اتكلم عن مشاعر تاني سلبيه بتعطلنا، فتابع معايا الفيديوهات اللي جايه. ودلوقتي جه موعد شرح الدرس بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكل الناس. النهارده ان شاء الله هنشرح مراجعه شامله الاول 3 وحدات معاه، الوحده الاولى والثانيه والثالثه. وعايز انوه عليك واكد عليك ان شاء الله بعد الشرح بيوم او 2 أو 3 على حسب بقى مسجل الفيديو هيكون معانا امتحانين على الوحدات ال3 دول، فحاول ان انت تحله وتحل معايا او تحل قبلي. هنشوف هنعمل ايه ان شاء الله الفيديو اللي جاي. نبدا بقى معانا باول حاجه اللي هي المفردات الهامه important vocabulary. اول كلمه معانا طبعا، بص يا شباب انا هقول لك الكلمه بالانجلش وانت تحاول تقولها لي ايه بالعربي. اول كلمه معانا بازار، youth hostel، ancient site، historical، buildings، stories، leaf or leaves في الجمع، recommendation، the countryside أو the country sorry، guidebook، detective، directions، brochure، passport، interest، special festivals، souvenir، school walk، traditionally، summary، character، CH ناطق ك، free،
information center, living things, customs, customer, Mother's Day, lantern, relatives, midnight, midday, fireworks, عيد الفطر, Chinese New Year, colorful, cube mats, adventure, conclusion. اللي بعدها هنتكلم شوية عن الأفعال. هقرأ الفعل وأنت تحاول تترجم معاه. طبعا كل تصريفات الأفعال دي منتهية بالإيدي، تصريفات منتظمة. encourage, solve, tremble, die, last, realize, celebrate, include, describe, represent, preserve, breathe, recognize, summarize, collapse, decorate. طيب نتكلم بقى عن 3 حروف جر مهمين معانا اللي هو in, on, at. بصوا يا شباب، in دايما بتيجي يا اما مع سنة او شهر او فصل او قرن، تمام؟ in ركز معايا 2011 مثلا، تمام؟ لكن لو حددنا يوم معين في 2011 مش هناخد in، تمام؟ April, winter, the 19 centuries اللي هو 19 centuries اللي هو القرن التاسع عشر. on ايام الاسبوع وتيجي مع التواريخ المعينة، تاريخ يوم معين، يعني Sunday, Christmas Day, 25 June 25 يناير. طيب at بقى بتيجي مع الساعات والأوقات الدقيقة، تمام؟ at 3 o'clock, at noon, at midday, at midnight, at sunrise, bedtime اللي هو وقت النوم، down اللي هو الفجر، ونايت اللي هو الليل. نتكلم بقى على الحاجة اللي بعديها words opposites، الكلمات وعكسها. هقول لك الكلمة وتجيب لي العكس منها. معنى كلمة expensive اللي هو غالي، عكسها careful حريص، عكسها wet مبتل، عكسها. ركز، عايزك تجيب العكس من الكلمة انت ومش شايف معايا. unfortunately لسوء الحظ، عكسها appear يظهر. start يبدأ، عكسها BCE اللي هي قبل الميلاد، اللي هي before common era، عكسها ايه؟ private اللي هو خاص او ملك شخص. the best الافضل، عكسه ايه؟ midnight اللي هو منتصف الليل، الساعة 12 AM. modern حديث، عكسه ايه؟ outside عكسه ايه؟ تمام. اشرح لك بقى حاجة تانية. out يا شباب عكس على طول in، outside inside، يبقى out عكس على طول in، تمام؟ يبقى in out out in، خلاص. off عكس on و on عكس off، خلاص كده، ده حاجات ثابتة معانا. طيب نتكلم بقى عن الرياضات اللي هي يا اما فوق المية يا اما جوه المية او ايه؟ او تحت المية، تمام؟ معنى on اللي هي فوق المية، اول حاجة معانا fishing الصيد، yachting على فكرة السي اتش هنا ما بتتنطقش، ما ينفعش نقول يخت، تمام؟ yachting. طيب بعدين sailing البحار، تمام؟ ايه تاني؟ rafting تجديف، boating اللي هو ايه؟ ركوب الزورق، windsurfing ركوب الامواج. هي دي الرياضات اللي معايا اللي فوق الميه، تمام؟ on in بقى اللي هي في الميه من جوه او تحت الميه snorkeling اللي هو الغطس، fish swimming اللي هو عم بزعانف، swimming اللي هو عم نفسه، scuba diving الغطس، water gymnastic جمباز المائي، diving الغوص اللي هو دايما بيكون under بقى دخل تحت الميه جامد، تمام؟ طيب نتكلم عن فعل جو اللي بيجي معاه، وفيزيت اللي بيجي معاه، وبلاي ودو. نتكلم عن جو اي رياضه يا شباب فيها ان جي، تمام؟ طيب fishing, diving, snorkeling, shopping, swimming, camping, for a walk يذهب للتمشيه، تمام؟ on a tour في جوله، to a concert لحفله، into the country go into the country نروح الريف، to bed running، تمام؟ طيب
jogging اللي هو الجري يعني او الجري السريع، تمام. cycling اللي هو ايه؟ ركوب الدراجة يعني، تمام. طيب visit مين معاه؟ visit historical buildings, ancient sites, visit bazaar, visit the old town, visit a public park, visit interesting places أو place, visit temples, visit the castle اللي هي القلعة. طيب معايا بلاي أي رياضة فيها كورة نستخدم معاها بلاي، يبقى جو أي رياضة فيها نجيب بلاي مع أي رياضة فيها إيه؟ فيها كورة، زي مثلا سوكر اللي هو كرة القدم، باسكتبول، جولف، سكواش، فوليبول، تنس، هوكي، فوتبول، باسكتبول، بينج بونج، بادمنتون. طيب أي رياضة فيها عنف ممكن تستخدم معانا دو، يبقى دو جودو، كاراتي، wrestling، aerobics، exercise، يوجا، كونغ فو. طيب معنا بقى نتكلم عن kind of stories، أنواع القصص. historical stories قصص تاريخية، detective stories قصص البوليسية، adventure stories قصص المغامرات، detective stories اللي قلت عليها القصص البوليسية معلش، mystery stories اللي هي قصص الغموض أو قصص الألغاز، تمام. معنا يا شباب أول حاجة يمشي تحت الماء walk in the sun، خلي بالك من in the sun يمشي تحت الشمس سوري. طيب arrive in يصل إلى مكان كبير، arrive at يصل إلى مكان صغير. طيب on a bus بالأتوبيس. طيب واحد يقول لي بقى ليه استخدمنا on؟ يا شباب قاعدة سهلة جدا، باي مع كل وسائل المواصلات طالما ما فيش فاصل. طب ايه هي الفواصل؟ اللي هي ذا ان، اي فاصل من الفواصل اللي هي بيجي بين الأداة وبين حرف الجر بنستخدم معاها on او in مع مين؟ مع الباص او سوري in مع مين؟ مع الكار والتاكسي، لان احنا ما بنقدرش نتحرك فيهم، لكن الباقي كله بنيجي معاهم on a plane on a train on a bus اي حاجه من الحاجات دي. طيب اما الوسائل اللي ما فيش فاصل ما بينها نستخدم معاها باي على طول، الا الفوت اللي هي الاقدام بنمشي معاها ايه؟ بناخد معاها on. طيب اللي بعديها used to اعتاد ان، ودي ماضي يا شباب بيجي بعد الفعل في المصدر. play for او سوري pay for يعني ايه؟ يدفع حاجه لصالح مثلا حاجه. طيب in the spring في فصل الربيع، for a holiday لقضاء الاجازه، stay in او at يقيم فيه، stay with يقيم معنا وبيجي معها الشخص اللي بيقيم معاه. in the middle of ركز معايا في الكلمه دي، in the middle of يعني في المنتصف، مهم جدا. طيب fall over يسقط ارضا، ask for بيجي معاها على طول حرف الجر for ويجي بعدها الاسم important to مهم ان. look for يعني يبحث عن شيء، look up يبحث عن كلمه، بالله تركز في الكلمه دي اللي هي look up يعني يبحث عن كلمه في قاموس، تمام، او ابحث عن كلمه عموما يعني. look for يعني يبحث عن شيء. طيب معنى كلمه interest in مهتم بيه او يهتم بيه بيجي على الفعل زائد ing. tremble with يرتجف من او يرتعش او يهتز من، يبقى tremble with. طيب facts about حقائق عن، review of نقد، ريفيو يا شباب اللي هي اصلا المقاله النقديه، تمام، او النقد بتاعك، يبقى ريفيو اوف نقد للحاجه دي. talk about يتكلم عن، و talk to يتحدث الى، تمام، او يتكلم الى. طيب in fact في الواقع ممكن تستخدمها معاك في الواقع في الحقيقه يعني بمعنى صح. least number of اقل عدد من، least number of، تمام، ركز معايا عشان ممكن تجيلك في الاختيارات least number of. طيب اللي بعديها feel about شعورك عن، amount of كميه من، تمام، او quantity of عادي ما فيش مشاكل. طيب اللي بعدها live for يعيش لمده، make friends with يكون صداقات، هي make friends يعني يكون صداقات with مع. طيب opinion about يعني راي عن، وبتاخد برضو ايه opinion have opinion، تمام، لديه راي. write down اللي هو يسجل او يدون بتساوي كلمه make notes او make note، تمام. يبقى write down اللي هو يدون او يسجل. طيب it's the best أو it's best to من الأفضل إن أنت grow up يكبر أو ينمو، بعدين return from يعود من. طيب اللي بعديها الجزء الثاني look after يعتني به، احنا قلنا look for look up و look after، تمام. for the time للمرة الثانية يبقى for مثلا، ولا second time for third time first time يبقى for the وبعدها التايم. طيب go into يعني يدخل او ينضم، تمام. go for a walk يذهب للتمشية، go on a tour يذهب في جولة،
go out to يذهب للخارج او يخرج لكي، ويجي بعد الفعل في المصدر. ركز، هي قاعده ثابته، to بيجي بعد الفعل في المصدر على طول. dried with salt مجفف بالملح، يبقى dried with salt. طيب need to يحتاج الى. طب انا هقول لك الحاجه بقى وانت تقول لي ايه التعبير بتاعها بالعربي. important for، look after، hold to، hold تمام، to يعني يعقد او ينظم تمام. first of all اولا وقبل كل شيء. think of او think about تمام، يفكر فيه. stay for يبقى لمدة. in او on a parade في استعراض يبقى ايه. start in about يبدأ في حوالي. start off بداية لي. in conclusion في الخاتمة، ممكن تستخدمها معاك في الايه، تستخدمها معاك في الكتابة. in conclusion في الخاتمة. decorate with يزين به، مهم جدا. decorated in مزين به، يبقى decorate with يزين بالحاجة اللي انت هتقول عليها تمام، او الحاجة اللي انت بتقول عليها تيجي في النقط هنا. decorated in مزين به، والحاجة تيجي ايه في النقط دي. for example على سبيل المثال go into يدخل بتساوي كلمة enter. طيب have to خدناها قاعدة ثابتة معنا. in different ways بطرق مختلفة. welcome بيجي مع حرف الجر to، والمكان بتاعنا welcome to Egypt welcome to Cairo. طيب for a long time لمدة طويلة. طيب نتكلم بقى على language functions اللي هي الوظائف اللغوية. طيب يا شباب أنا قلت لك asking for recommendation لطلب النصيحة، نقراها في عجالة سريعة. يا إما بتقول do you recommend to أو what is the best place، لو أنت بتسأل عن مكان what is the best place to، أنت بتسأل بقى طلب، بتطلب نصيحة. is there a good place to مهمة جدا يا شباب معانا. is there a good place to، وركز أنت الجملة هي اللي أنت عايزها. يبقى is there a good place to هل هناك مكان جيد لكي. طيب where do you suggest أين تقترح. we start مثلا إن احنا نبدأ، يبقى ده طلب النصيحة وطلب التوصية. انت بقى اللي هتعطي. كده بنتكلم عن الايه، عن الوحدة الأولى اللي هي language functions بتاعتها. ممكن لما تعطي نصائح تقول ايه I recommend ويجي بعدها الاسم I recommend a tour أو I recommend you buy a guidebook. the best place خاصة بالمكان. the best place to مثلا buy souvenir is، ما تنساش is عشان أغلب الطلبة بتنسى is. the best place to try Egyptian food is تمام. طيب أو ممكن نقول له you can أنت تستطيع مثلا buy a guidebook at the airport تمام كده. طيب اعطاء اقتراح، يبقى طلب النصيحه واعطاء النصيحه. هنتكلم عن اعطاء اقتراح، هتقترح على حاجه. ممكن تقول I suggest that ويجي بعدها الجمله كامله بتاعتك، ان ذات يجي بعدها الجمله كامله. I suggest ويجي بعدها ing تمام. let's بيجي بعدها المصدر هيا بنا. why او we could نحن نستطيع تمام. we could تمام، ويجي بعدها الفعل في المصدر. if I were you لو انا مكانك I would انا لو مكانك هعمل تمام. طيب what او how about بيجي بعدها ing، او ممكن نقول why don't we وبيجي بعدها الفعل في المصدر، يبقى اتنين هم الفعل في المصدر. let's why don't we let's ومين why don't we تمام كده. او shall we، يبقى انت اول ما تشوف يا شباب ممكن تقول why don't we او shall we لما تعمل اقتراح. دي كانت اللانجوج فانكشنز بتاعت الايه الوحده الاولى. طيب قبول الاقتراح accept، عشان تقبل الاقتراح بتقول that's a good idea فكره عظيمه. it's a great idea سهلين معك. رفض الاقتراح I'm sorry I'm busy أنا آسف أنا مشغول. I'm sorry I can't because أنا آسف ما أقدرش عشان خاطر. طيب نتكلم بقى عن إيه في الوحدة الثانية. asking for feelings الشعور على المشاعر، وقسمناها اتنين، بتسأل عن المشاعر وبتجاوب على المشاعر، وقسمنا جوه الحاجات دي برضو اتنين، يبقى بيجوا كده أربعة. السؤال عن المشاعر اتنين في الماضي واتنين في المضارع. التعبير عن المشاعر اتنين في الماضي واتنين في المضارع. يبقى نتكلم عن أول حاجة how do you feel when إزاي بتشعر لما تمام. طيب قول لي بعديها how do you feel about وتجيب بعدها اللي انت عايز تسأل عنه. طيب بعدين نتكلم عليها في الماضي. did the story make you feel. طيب ركز معايا هنا في التعبير ده، انت بتكون عارف الشعور، يعني قال لك اسأل صاحبك هل القصة جعلته حزين ولا لا، جعلته سعيد ولا لا، يبقى تقول له ايه بقى تستخدم له التعبير ده did the story make you feel وتقول الشعور. مثلا quite happy تمام. how did you feel when انت كده مش عارف الشعور. how did you feel when احساسك ايه لما انت بتعبر عن المشاعر في الماضي وفي المضارع. برضه نتكلم عن المضارع I feel انا لا اشعر وتقول حاجه. I don't feel انا لا اشعر. ركز معايا الاحساس frightened quite happy sad hungry thirsty تمام. او ممكن تقول it made me feel excited انت بتوصف نفسك هنا happy proud. طيب I felt انا شعرت، دول الاثنين في الماضي. nervous disappointed محبط embarrassed يعني ايه محرج تمام. طيب مثال على الكلام ده، واحد بيسأله بيقول له how do you feel when you read the story شعرت بيه لما قرأت القصة. قال له I feel quite happy أنا شعرت بالسعادة.
how did you feel when you won a prize؟ شعرت بايه لما انت فزت بالجائزه؟ قال له I feel proud، شعرت بالفخر. طيب نتكلم عن اليونت 3 استخدام الكلمات التسلسليه. اول حاجه يا شباب first of all اولا تقول الحاجه اللي انت عايز تكملها، next وبعد الحاجه الاولانيه afterwards تمام. بعد ذلك لاحظ ان ممكن تيجي في الاول وممكن تيجي او ربط ما بين الجملتين الاثنين تمام يا شباب. حاجه انت عملتها قبل كده وبعدين afterwards حاجه ثانيه عملتها تمام. يبقى هو لو بصينا في الجمله دي الجمله الاولانيه we decorated our home بعدين نقول afterwards many people go shopping، خلاص تربط ما بينهم. after او before او at وانت عارف معناهم، after يعني قبل و before يعني بعدها و at في. طيب at midday او at midnight الاثنين. طيب the next day اليوم اللي بعده او the next morning او after او the next afternoon تمام كده. طيب مثال على الكلام ده قال له what will you do after dinner؟ هتعمل ايه بعد العشاء؟ قال له بص اهو المثال والجمله الثانيه اللي بعدها وما بينهم ربط afterwards تمام. يبقى I will dress up او I will dress up afterwards I go to the festival، هلبس وهروح ايه؟ هروح الاحتفال. طيب نتكلم بقى عن الملاحظات اللغويه language notes. اول حاجه يا شباب معنى كلمه present اللي هي هديه، معنى كلمه prize اللي هي جائزه، معنى كلمه souvenir اللي هي هديه تذكاريه. قال لك they gave her a lot of presents on her birthday، اعطوها كثير من البريزنتس اللي هي الهدايا تمام. لكن الجائزه احمد زويل won the Nobel Prize، فاز بجائزه نوبل. السوفينير اللي هي الهديه التذكاريه قال لك tourists can buy souvenir at the bazaar، مش هنتكلم على الفروقات ما بينهم بس ركز اهي الامثله. طيب معايا كلمه to اللي هي بتساوي as well، to الاثنين بتساوي as well، دي بتستخدمها في الاثبات تمام يا شباب. لكن either بتستخدمها في النفي تمام. بتساوي كلمه neither زائد الاوبجكتس او الاوبجكت اللي هو المفعول. I like football too، انا بحب الكوره كذلك تمام. استخدم هنا to اللي هي as well تمام. طيب she didn't eat fish هنا المنفيه either تمام. ما ينفعش تقول she didn't eat fish too، لازم تجيب النفي منها ل either تمام. my father didn't eat sandwich neither me، ولا انا ولا ابويا كان سندوتش. يبقى neither me، يبقى neither بتيجي مع المفعول هي بتساوي مين؟ بتساوي either في الايه؟ في النفي. خلاص يا شباب. معنى اول كلمه history تاريخ، historian مؤرخ، historic تاريخي، historical اللي هو يحكي عن حاجة تاريخية. طيب my favorite subject is history. he writes about history. he is a historian. the Valley of the King is a historic place. there are a lot of historical stories. طيب. معنى كلمة like دايما بيجي بعدها الفعل زائد نجي. would like to بيجي بعدها الفعل في المصدر. I like watching TV. I would like to watch TV تمام كده. طيب تعالى معايا نتكلم عن تيك، ومن الحاجات المهمه جدا وبتتكرر معاك دايما من سنه اولى اعدادي. يبقى تيك اللي هو وقت، يجي بعدها وقت يستغرق معناها يستغرق وقت. يبقى تيك زائد الوقت وبعدين تو على الفعل في المصدر اللي هي بتساوي spend زائد الوقت وبعدين الفعل زائد ان جي. يبقى spend مع الفعل زائد ان جي. يبقى I will take 2 hours to do homework. تحتها قال له ايه؟ I will spend 2 hours doing. خلاص كده. يبقى الفرق ما بين take و spend احنا قلنا الاثنين على فكره، وبرده spend ليها معنيين، ممكن spend يعني ينفق او يقضي على حسب اللي يجي بعديها تمام. طب اللي بعديها title اللي هو عنوان كتاب، address عنوان سكن، headline اللي هو عنوان بجريده. قال لك the title of the book is Black Beauty، عنوان الكتاب Black Beauty. my address is 30 عرابي ستريت كايرو، 30 شارع عرابي ستريت. طيب السيسي was the headline of New York Times. سيسي كان ايه؟ عنوان بجريدة نيويورك تمام. بعدين معنى كلمة a review و a view. a view اللي هو المنظر الطبيعي و a review اللي هو مقالة نقدية. I have read a review of the book، قرأت مقالة نقدية على الكتاب. my new flat has a view، شقة الجديدة بتطل على منظر حلو. طيب بعدين الفعل verb to have تمام، verb to have اللي هو have أو has زائد كلمة interest in. interest in يجي قبلها verb to have تمام. لكن كلمة interested in يجي بعدها او قبلها سوري verb to be. والله دي بتجي لك كتير في الايه؟ في الريرايت، فركز معايا. كلمة interested in يبقى قبلها verb to be، interest in قبلها verb to have، والاثنين بيجي بعدهم الفعل زائد ان. مثال على الكلام ده people have more. people have ركز have جت مع مين؟ interest in adventure stories. طيب اللي بعدها قال لك ايه؟ people are less interested in historical stories تمام كده. طب معنى 3 كلمات شبيهين الى حد ما ببعض اللي هي كلمه quiet اللي هي الى حد ما quiet اللي هو هادئ، وكلمه quit اللي هو خروج او هروب او يستسلم. معناها صعب تسمعها كتير في المصارعه اللي هي I quit انا استسلم. طيب الامثله عليهم it's
quite hot today بتساوي كلمة very يا شباب اللي هي الامفاسيس التأكيد، تمام، إلى حد ما يعني. the place is quiet not noisy المكان هادئ لكن مش ضوضائي. ركز معايا في الملحوظة رقم 10 دي. 3 كلمات مهمين جدا وقريبين من بعض في النطق وفي الايه في الكتابة. customs اللي هي التقاليد، customs اللي هي أزياء، ركز في الحروف المكتوبة، يا ريت تكتب الكلمات دي عشان خاطر أو الكلمتين دول عموما. customer اللي هو ايه زبون. طيب يبقى during festival some people wear lion costumes أزياء على أشكال ايه lion، تمام كده. طيب نتكلم بقى في يونت 1 على الجرامر اللي فيها. ركز معايا، معانا should و shouldn't، هناخد ايه اللي بيساوي should وايه اللي بيساوي shouldn't. لاحظ ان دول كلهم لما تيجي تحولهم هتحولهم بشود، تمام. دول كلهم لما تيجي تحولهم هتحولهم مين بشودنت. اول واحده اللي بتتحول بشود اللي بتساوي شود I advise you to انا بنصحك ان انت تعمل، او you had better، تمام. you had better اللي هي بعد كل دول بعدين في المصدر على فكره اللي هي بتساوي should، تمام. if I were you I would، تمام، اللي هي قاعده if يا شباب بتساوي برضه should. it's advisable for you to it's advisable for you to بيجي بعد الفعل في المصدر. it's a good idea to اكتب الحاجات دي ورايا. it's important for مثلا me او for احمد او for اي حد اللي هي ما بين النقط اللي هنا، تمام. to ان هو يفعل، خلاص. طب ايه اللي بيساوي shouldn't؟ طيب يلا معايا اللي بيساوي shouldn't. it's dangerous to يعني shouldn't. I advise you not to العكس من اللي فوق. you had better not ما فيهاش to not بس. if I were you I wouldn't، تمام. it's advisable for you not to it's dangerous to انه من الخطير ان. it's a good idea not to فكرة جيدة الا تفعل. it's important for you او for اي حاجة هنا not to. خلاص كده يا شباب، يبقى هم اكتبهم يا شباب اللي بيساوي should واللي بيساوي ايه shouldn't. خلاص كده. طب ندخل على القاعدة رقم 2. معانا بقى الاسماء التي تعد والاسماء التي ايه لا تعد. الاصل يا شباب اللي هي many وفيو، اللي هي مين many وفيو. طيب many وفيو بتيجي مع الاسماء اللي معدودة. طيب many معناها كثير وفيو معناها ايه معناها قليل. يبقى many معناها كثير بتيجي مع حاجة معدودة، وفيو معناها قليل بتيجي مع حاجة غير معدودة. تعال نجيب معاهم سوري الاتنين بيجي مع المعدودين. الاتنين اللي عكسهم اللي هو much وليتل. much وليتل يبقى عكس كلمة many much few little. خلاص كده يا شباب، يبقى أول صفة معانا أو أول درجة من درجات المقارنة اللي هو many وفيو، تعتبر الحاجة الأولانية many مع المعدودة وفيو برضو مع المعدودة، دي معناها قليل ودي معناها كثير. طيب much وليتل much وليتل. طيب نتكلم بقى عن مين؟ عن الدرجة الثانية. الدرجة الثانية اللي هي المقارنة. معانا more مع الأسماء التي تعد وكذلك more مع الأسماء التي لا تعد. يبقى more than. يبقى بصوا يا شباب السؤال ده عشان تحله بكل سهولة ما عليك بس تشوف الحاجة اللي بعد النقط هل هو اسم معدود أو غير معدود. طيب بعدين تترجم الجملة عشان تشوف أنت عايز قليل ولا عايز كثير، عايز تفضل ولا عايز تقارن. طب ايه تبص عليه تاني؟ يبقى اول حاجه اهو اكتب معايا، اول حاجه بتبص بعد النقط على طول. لو لقيت الاسم معدود انت عرفت انت هتاخد معاه حاجه بتيجي مع المعدود. طيب لو الجمله فيها ذا تبقى تاخد تفضيل، لو الجمله فيها ذان تبقى تاخد مقارنه. طيب يبقى هنا more fewer. more يعني اكثر، fewer يعني اقل، والاتنين بيجي معاهم ذان. يبقى more بتيجي مع الاتنين معدود وغير معدود، يبقى more than. طيب fewer أقل من، fewer than أقل من مع الأسماء المعدودة فقط، لكن less مع الأسماء التي لا تعد، والاتنين دول معناهم قليل أو أقل من. طب نتكلم عن التفضيل. التفضيل معانا مين؟ برضه the most مع الاتنين، the most الأكثر، تمام. الأكثر دي الدرجة الثالثة. يبقى هنا الدرجة الأولى العادية خالص دي إمتى بتاخدها؟ لو ما فيش ذا وما فيش زان، ما فيش تفضيل ولا مقارنة معاك، تضطر تاخد واحدة من دول. أسماء معدودة يبقى تاخد يا إما many يا few على حسب ما أنت شايف، لو عايز كثير يبقى many، عايز قليل يعني few. طيب much و little أسماء لا تعد،
much يعني كثير، وليتل يعني قليل. طب انت هنا لقيت ذا في او سوري ذان في الجمله، يبقى انت عايز مقارنه اسماء معدوده على طول، او اسماء غير معدوده هتاخد مور. لو انت عايز تتكلم عن اكثر، لو هتتكلم عن اقل تقول fewer او less. طب نتكلم عن الدرجه الثالثه ذا موست في الاثنين زي ما قلنا. طيب the fewest اللي هو الاقل بتيجي مع الاسماء التي تعد، وذا least مع الاسماء التي لا تعد. بص اتمنى ان انت تكون فهمت المعدود والغير معدود بكل سهوله. انا ما عليا بس ان انا ابص والله العظيم بعد الجمله احدد اول حاجه معايا هل اسم معدود او مش معدود. اسم معدود انت عارف هتختار معاه ايه، اسم غير معدود عارف هتختار معاه ايه. تاني حاجه بحددها هل في زان او في زه. في زه يبقى تفضيل، في زان يبقى على طول تبقى مقارنه، مفيش الاثنين يبقى تيجي على الدرجه الاولى اللي هي معاك. طيب اخر حاجه معانا اللي هو في الجرامر اللي هو المبني للمجهول. تمام، المبني للمجهول يا شباب اخدناه في زمن المضارع البسيط واخدنا في زمن الماضي البسيط. طيب نتكلم عن المبني للمجهول تكوينه ازاي في المضارع البسيط. في المضارع البسيط يا شباب بجيب المفعول في الاول، لازم المفعول في الاول، بعد يا اما ام يا اما از يا اما ار. وفي ام في الاغلب يعني مش هتلاقيها بتتكرر كتير معاك، هتدخل على مين؟ على از او ار، بعدين تصريف الثالث للفعل، يبقى بكل سهوله. طب انا اجيب الحاجات دي ازاي؟ بص يا شباب انا قلت لك بص حط يدك على الفعل، والله الفعل اللي في الجمله هتمشي بعده هتلاقي المفعول، هتحط يدك عليه هتعرف انت هتجيب انه فيرب تو بي. هل لو زمن الجمله اللي هو الفعل بتاعها ماضي هتعرف هتختار يا اما واز يا وير. طيب لو زمن الجمله مضارع هتختار يا اما ام يا اما از يا اما ار. طب بعرف ايه منه تاني؟ بعرف ان انا هحاوله في التصريف الثالث. يبقى لو حاطط يدي على المين، انا وحاطط يدي والله العظيم على الفعل. وانا شرحت الكلام ده، يا ريت ترجع وتتفرج عليه بالتفصيل في المراجعات، وتتفرج عليه في الدرس الاساسي بتاعه اللي هو المبني للايه؟ للمجهول. خلاص شباب يبقى تكوينه مفعول ام از ار تصريف الثالث الفعل. بس في حاجه، انا لو بتكلم عن السؤال، لو بتكلم ده الجمله العاديه، لو بتكلم في السؤال يبقى بكل بساطه لازم ام او از او ار دي تيجي معايا في الاول، بعديها بقى المفعول عشان السؤال هنا. يبقى تاني ام او از او ار في السؤال بتيجي في الاول، بعديها يجي المفعول. طب في حاجه تاني، لاحظ ان الجمله معاك لو كانت مبنيه للمعلوم منفيه يبقى انت لازم تنفي تقول از نوت وار نوت. خلاص كده يبقى تركز معايا في الحته دي بالله عليك. طب زمن الماضي البسيط واز وير زي التصريف الثالث للفعل، يبقى المفعول في الاول بعدين واز وير. يبقى هنا هتبص على زمن الجمله، لو لقيته مضارع هتاخد يا اما ام يا از ار، لو لقيته ماضي هتاخد واز او وير، وتبدا بالمفعول في الاول، تبدا بالمفعول في الاول. لكن في السؤال لازم الفعل المساعد اللي انت هتجيبه معاك اللي هو فيرب تو بي لازم يكون معاك في الاول، ده في حاله السؤال فقط. ولاحظ ان الجمله لو كانت منفيه لازم تحولها برضو مبني للمجهول منفي. طيب طريقه تحويل السؤال قلت لك زي ما قلت لك والله العظيم فوق. هنا مثلا السؤال عندك دو او داس، يبقى انت ما عليك بس ان انت هتقول از او ار، تمام، وتجيب بعدها المفعول وبعدين التصريف الثالث للفعل. زمن الجمله كان معاك في السؤال ماضي ديد، على طول هتبدا بواز وير، واز او وير، واز مع المفرد ووير مع الجمع، تمام كده، بعدها المفعول وبعدها التصريف الثالث للفعل. الموضوع سهل جدا يا شباب. ان شاء الله هنزل لكم الامتحان باذن الله يعني بعد يوم او اتنين، فتابع معايا. هنزل امتحانين بس واشوف الناس هتطبق عليهم ازاي ان شاء الله باذن الله. هحاول بقى ان شاء الله ان انا احاول اتاخر في الحل وانت تحل ورايا واشوفك انت هتعمل ايه، او ممكن انزله لك على المنتدى وتحاول انت تحل قبلي وتشوف اجاباتك صح او غلط معايا في الفيديو اللي انا هنزله. تمام يا شباب؟ وبكده انا انتهيت من الشرح بتاعي، بتمنى ان تكون فهمت. شكرا يا شباب بجد على الدعم المتواصل بتاعكم، وان شاء الله هحاول افيدكم في الايام اللي جايه. وتابع معايا وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان الحاجات دي من الحاجات اللي بتدينا دعم عشان نبقى مستمرين معاكم باذن الله. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ونسيت لو حد عايز يطلب اي فيديو او اي حاجه ممكن اتكلم عليها ممكن يكتب لي في الكومنتس، وانا ان شاء الله هحاول اتكلم على الفيديو ده ان شاء الله الفتره الجايه. اشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.